ترع وقناطر وسدود. عندنا هنا في الدلتا ترعتين، على الشرق ترعة الإسماعيلية وعلى الغرب ترعة النوبلية. وعندنا هنا في الوادي ترعة الإبراهيمية وترعة بحر يوسف. اللي مش عارف يفرق ما بينهم ترعة بحر يوسف هي اللي قريبة من منخفض الفيوم. وعندنا تاني حاجة القناطر، في القاهرة قناطر الخيرية، وفي الوادي قناطر أسيوط، وقناطر في ثانية هنا قناطر ناجح حمادي وقناطر اسم. برافو عليك. اطلعي كده يا سلمى. يا راح تحارب. يلا يا سلمى. لا اتعلمي يا حبيبتي. مصادر المياه في البيئة الزراعية عندنا ترع وقناطر وسدود. عندنا في الدلتا ترعة الإسماعيلية في الشرق، وترعة النوبارية في الغرب. برافو. في الوادي؟ وفي الوادي ترعة الإبراهيمية وترعة بحر يوسف. فرق بينهم؟ لو اللي مش عارف الفرق بينهم، ترعة بحر يوسف قريبة من منخفض الفيوم. تسلم. نخش على القناطر. على القناطر عندنا هنا قناطر أسيوط، قناطر ناجح حمادي، وقناطر اسنا. فاضل عندي قناطر في القاهرة اسمها قناطر الخيرية اللي عملها محمد علي. اطلعي يا مريم. يلا يا حبيبي. زي العسل يا حبيبي. وحش ازاي؟ يلا يا مريم. مصادر المياه في البيئة الزراعية. واحد الترع عندنا هنا ترعة الإسماعيلية. فين؟ الدلتا الأول. عندي ترعتين في الدلتا يا حبيبتي. في الدلتا ترعة الإسماعيلية وترعة النوبارية. النوبارية. مين في الشرق ومين في الغرب؟ ترعة الإسماعيلية في الشرق وترعة النوبارية في الغرب. برافو. دي في الدلتا. ندخل على الوادي. ندخل على الوادي. ترعة الإبراهيمية والترعة اللي فوقها ترعة بحر يوسف. برافو. الفرق بينهم؟ اللي ما يعرفش يفرق بينهم ترعة بحر يوسف هي القريبة من منخفض الفيوم. برافو عليك. دي شطورة. يلا يا مريم. ندخل على القناطر. قناطر في القاهرة. في القاهرة قناطر. في القاهرة هنا قنطرة الخيرية. قناطر الخيرية. قناطر الخيرية. وهنا قناطر عندي هنا في غرب الوادي قناطر ايه؟ أسيوط. أسيوط. انزل على ثانية كده. وهنا قناطر ناجح حماد. تحتها قناطر اسم. اسم. عايز اركز فيهم شوية يا مريم. تمام؟ هنا السدود. ها. فاضل عندي السد ايه؟ سد العالي. تعالى نطلع يا ندى. عايزة كده؟ ها؟ حد عايز يطلع؟ لا. تعالى يا مريم. يا مريم عايزك كده ما تطلعيش قدام البتاع تبقى خايفة. تمام؟ اتفضلي يا حبيبتي. مصادر المياه في البيئة الزراعية عندنا ترع وقناطر وسدود. الصوت يا حبايبي. قسم منها ترعتين. ترع فين الأول؟ في الدلتا. الإسماعيلية. ترع فين الأول؟ في الدلتا. الدلتا فيها ترعتين اللي هم؟ وترعة النوبارية في الغرب. تمام. في غرب الوادي هنا ترعة بحر يوسف قريبة من منخفض الفيوم. هنا ترعة الإبراهيمية. برافو. عشان الفرق بينهم إن ترعة بحر يوسف قريبة من منخفض الفيوم. تسلمي. نخش على القناطر. قناطر. الصوت يا محترمين. قناطر أسيوط، وقناطر ناجح حمادي، وقناطر اسنا. دول اللي تحت في الوادي. اللي فين بقى اللي فوق؟ قناطر ايه؟ اللي عملها محمد علي. هنا قناطر الخيرية. تسلمي. صعب يا جماعة؟ يلا تعالوا قدام كده اهو. السدود خدها. تعال اطلع. ها؟ مفيش حاجة اسمها خايف. خايف يا بنت ما تستحقيش تتعلمي. مصادر المياه البيئة الزراعية. واحد الزرع والقناطر والسدود. قصيرة يا جنة. ها؟ الدلتا عندنا ترعتين. الصوت. الإسماعيلية في الشرق وترعة النوبارية في الغرب. ها؟ اثنين في الوادي. في الوادي بقى الترعة اللي في الوادي. الوادي هنا ترعة الترعة اللي فيها منخفض الفيوم. ترعة بحر يوسف. ها. الترعة اللي تحتها ترعة إبراهيمية. الإبراهيمية. تمام. قناطر عندنا الإسنا. قناطر الإسنا فين قناطر إسنا؟ أهي. لا اللي فوق ناجح حمادي. واللي تحت اسم. الإسنا. نطلع على القاهرة فوق. ديت ها. عندنا القناطر الخيرية. بصوا معايا كده. الفكرة مش بقى أنا مش بصور عشان أعرض للناس. أنا عايزك تقرر قدام زميلك مرة واثنين وثلاثة وأربعة. المفروض إن أنت بالنسبة لك فهمتها مش هتنساها. تمام؟ أحلى ابتسامة. إيه العسل ده؟